السلام عليكم وأهلا بكم. الهجرة إلى كندا هي حلم الكثير من الأشخاص والعوائل، ولكي تستطيع السفر إلى هذا البلد يجب عليك معرفة أن هذه هي فرصة العمر، وهناك الكثير من الطرق التي تسمح لك بالهجرة إلى كندا، وسأذكر لكم العديد منها. بداية نتحدث عن المعيشة في كندا. من أهم الأمور التي يجب عليك معرفتها هي تكاليف المعيشة، سواء كانت للسكن أو المواصلات أو الطعام وكل ما إلى ذلك. السكن، لكي تكون على معرفة بأن تكاليف السكن في كندا قد تكون من أصعب الأمور التي تتعب المهاجرين الجدد فيها، وخصوصا إذ كان لديك عائلة، لأن سعر أجار المنزل أو الشقة التي تريد السكن فيها مرتفع جدا. وأبسط مثال هو أجار شقة تحتوي على 3 غرف يتراوح سعرها بين 800 إلى 1800 دولار شهريا. أما عن الطعام، إذ كان المهاجر يعتمد على نفسه في إعداد الطعام المنزلي، فسيكون هذا الأمر ممتاز، لأنه سوف يستطيع التحكم بالمال كما يشاء، ولن يشتري إلا الأمور التي يحتاجها فقط. أما إذا كان من محبي أكل المطاعم، فسوف يخسر الكثير من الأموال، لأن أسعار الطعام باهظة جدا. رواتب اللاجئين في كندا تختلف. رواتب المهاجرين في كندا حسب عدد أفراد العائلة والبلدة المتواجدين فيها. فمثلا يصل راتب الشخص العاطل عن العمل حوالي 765 دولار كندي في مقاطعة مانيتوبا، ولكن لا يفي هذا الراتب بالغرض، فكما ذكرنا سابقا بأن الأسعار هناك باهظة جدا، ومن مقاطعة إلى أخرى تختلف الرواتب. وأيضا هناك الكثير من الأشخاص يهتمون برواتب الأطفال التي لم تتجاوز أعمارهم 18. في مقاطعة ألبرتا يتم تقديم راتب الطفل الأول 1330 دولار، والأطفال الآخرين الأصغر 665 دولار. أما عن المساعدات التي تقدمها كندا للأطفال، مساعدة الأطفال في كندا عن طريق CCB، وكيف تستطيع تحقيق أكبر استفادة منها. إذا كنت تعيش في كندا ولديك أطفال، فيجب عليك أن تعلم بأنه منذ اليوم الأول الذي يخلق فيه طفلك سيتوجب عليك توفير الكثير من المال لكي تقوم بشراء الأساسيات التي يحتاج إليها. ولهذا السبب يشعر الأهالي بالضيق الشديد عند قدوم طفل جديد إلى العائلة. لذا قامت الحكومة الكندية في عام 1989 بإطلاق مبادرة مساعدة للأطفال تسمى CCB، وهي عبارة عن دفعة أو راتب شهري يتم تقديمه للطفل لكي يقوموا بمساعدة الأهالي في تكاليف تربيته حتى يصل عمره إلى 18 عام. ويقدر المبلغ المالي الذي يقدم للطفل حوالي 652 دولار. السفر إلى كندا عن طريق الدراسة في ولاية كيبيك. كندا تمتلك عدة ولايات، وكيبيك هي الولاية الفرنسية في كندا، بمعنى أنها الولاية الوحيدة التي تتحدث اللغة الفرنسية في كندا. وبسبب التنافس الكبير بين هذه الولايات، رأت ولاية كيبيك أن عدد الطلاب المقبلين عليها ليس بالعدد الكافي، فقررت أن تنافس الولايات الأخرى بتقديمها لهذا العرض، وهو باختصار أن تتم معاملة الطالب الدولي والطالب الأجنبي والطالب المهاجر كما تتم معاملة الطالب المحلي لهذه الولاية. وبالنسبة للدراسة في الجامعات الموجودة في الولاية، فإن طالب ولاية كيبيك يدفع ما يعادل 3000 دولار كندي في السنة. وفي الكليات المهنية والكليات التكوينية وكليات الدبلومة في الولاية، فإن الطالب لا يدفع أي رسوم للدراسة، لأن هذه الكليات مدعومة من حكومة ولاية كيبيك. وهذا يعني أن الطالب الأجنبي أو المهاجر إذا كان مهتم في الدراسة بولاية كيبيك في برنامج الدبلومة أو المهنية أو التكوينية، سيحصل على إمكانية الدراسة بالمجان. والشرط الأول بأن تكون الدراسة باللغة الفرنسية، لأنها ولاية تتحدث اللغة الفرنسية وهي لغتها الأساسية. والشرط الثاني أن تكون في نفس الولاية. والشرط الثالث، في ولاية كيبيك تحديدا سيطلبون منك أن تبتعد عن منطقة مونتريال، لأنهم يحاولون بناء المناطق الأخرى، وهذه المنطقة جميلة جدا وهي مرغوبة لدى الحكومة. والشرط الرابع هو الأهم، لأنه يتطلب منك تخصص قوي ومطلوب لديهم.
ومن أكثرهم تخصصات المعلومات والطب والهندسة والخدمات الاجتماعية وخدمات التعليم الطلابية كالتعليم في الروضة أو الحضانة، لأنها أكثر التخصصات المطلوبة لديهم وهم لم يحددوا جامعة معينة. وبالطبع سوف يكون الرسوم حوالي 3000 دولار أمريكي، ولكن إذا أردت أن تدرس في الكليات الحكومية المهنية فستكون بالمجان، لأن الطالب المحلي يدرس فيها مجانا. ملاحظة: ولاية كيبيك لديها نظام مهم، فإن الشخص الذي يدرس في ولايتها أي برنامج دبلوم لسنة أو أكثر فإنه بعد التخرج سيحصل على ترشيح ولاية كيبيك ويستطيع أن يقدم إلى الإقامة الدائمة فيها، وهذا شرط أساسي. إذا درست في الولاية وفي اللغة الفرنسية يمكنك التقديم على عمل هناك. فهم لا يريدون أشخاص عاطلين عن العمل، ولكنهم لا يفرضون عليك مهنة معينة. فبعد تخرجك إذا وجدت عمل سيصبح بإمكانك التقديم على الإقامة الدائمة والحصول عليها مباشرة. السفر إلى كندا للعمل عن طريق إقليم يوكون. تتكون كندا من 10 ولايات و3 أقاليم. إقليم يوكون يتواجد في الشمال الغربي لكندا ومساحته حوالي 480 ألف متر، وسكانه لا يتجاوزون 40 ألف شخص. ويمتاز هذا الإقليم بأنه مليء بالثروات المعدنية. وفي إقليم يوكون تصل درجة الحرارة في فصل الشتاء إلى 40 تحت الصفر، وقد تطول إلى 5 شهور. وبسبب العدد القليل للأشخاص التي تسكنه فهو يحتاج إلى عمال وموظفين أكثر حتى يعملوا فيه. وإقليم يوكون لديه أكثر من طريقة للعمل والمعيشة في كندا. ومن خلال برنامج مجتمع يوكون التجريبي يمكنك السفر إلى كندا والعمل بها، وهو يتطلب منك مواصفات معينة، وإن وجدت فيك فهو سيقدم لك عقد عمل لمدة 2 مع وظيفة ثابتة. وطوال مدة السنتين وما بعد يمكنك التقديم على الإقامة الكندية. الشرط الأول هو العمر، ولكنه لم يطلب عمر محدد، وهذا يعني أنه متاح لجميع الأعمار. الشرط الثاني التعليم. يتطلب هذا البرنامج الأشخاص الذين درسوا الثانوية، فبمجرد دخولك الثانوية يمكنك التقديم على هذا البرنامج. ومن دولة إلى دولة تختلف الثانوية، وهي تسمى أيضا بالبكالوريا في شمال أفريقيا. الشرط الثالث اللغة والخبرة. قامت كندا بتجميع كل الوظائف المعروفة في العالم ووضعتها في 5 قوائم كالشرطي والدكتور والمحامي والمحاسب والمعلم أو لحام أو شخص يعمل بمطعم إلى آخره. وكل الوظائف هذه جمعتها في 5 قوائم ووضعت لهم أسماء، وهم OEBCD. وعن طريق البحث يمكنك أن تكتب التصنيف المهني الوطني لكندا حتى تجد العمل الذي يناسبك. وبعد بحثك المطول إذا وجدت العمل وأنت تمتلك اللغة والخبرة فهو يتيح لك فرصة الحصول على عرض عمل من إقليم يوكون عن طريق مدن معينة. وقد صرح هذا البرنامج بأنك إذا تمكنت من الحصول على عرضين عمل من المدن المتقدمة فستحصل على العمل، ويقدم لك تصريح عمل ولديه 3 مزايا. أولا، إن عرض العمل الخاص بك لم يعد من الشروط التي تضايق الأشخاص المحليين والتي تصعب عليهم عرض العمل من كندا، وهو أن المؤسسة الخاصة بتقييم سوق العمل في كندا ليس لها دخل بعرض العمل الخاص بك، وهذا الأمر بينك وبين صاحب العمل. الميزة الثانية أنه يسمح لك بالعمل عند أكثر من شخص في موجب تصريح العمل الخاص بك. الميزة الثالثة يقدم لك تصريح العمل هذا لمدة 2 ولكنه يشترط عليك أن تعمل داخل مدينة من المدن ال6 الموجودين داخل إقليم يوكون. السفر إلى كندا عن طريق الزواج. الهجرة إلى كندا عن طريق الزواج لا يتطلب منك لغة أو كفاءة أو إثباتات مالية، وهذا يعني بأنها من أسهل البرامج التي تسمح لك بالحصول على الجنسية الكندية. وبالطبع هذا لا يعني أنك ستحصل على الجنسية فورا. أولا يجب أن تحصل على الإقامة الدائمة، وبعدها ب4 سنوات تحصل على الجنسية. وفي حال كنت تبحث عن فتاة كندية فقط لغاية الزواج حتى تحصل على الهجرة، وهذا أمر لا ينصح به أبدا. فمن الممكن أن تقوم الزوجة بتبليغ الحكومة بأنك قمت بزواجها فقط من غرض الهجرة، وقد تواجه الكثير من المشاكل، وقد يتم ترحيلك إلى بلدك ومنعك من دخول كندا مجددا بعد دفعك للغرامات المقدمة ضدك، لذا لا ينصح أبدا بزواج المصلحة. فكرة الهجرة عن طريق الزواج لديها شروط محددة، ففي حال لم تتوافق الشروط معك فمن
من الصعب أن تحصل على هذا النوع من الامتياز. وأولا يجب أن يكون المقيم في كندا يمتلك إقامة دائمة أو الجنسية حتى يتمكن من لم شمله. ثانيا يجب أن يكون المواطن الكندي الذي ستتزوجه سواء كنت رجل أو امرأة أن يكون لديه بيت أو سكن حتى تتمكن من العيش معه. ثالثا يجب أن يكون المواطن الكندي قادر على إعانتك ماديا أو الإنفاق عليك، ويجب على المواطن الكندي أن لا يكون عليه دين أو قرض مالي من قبل الحكومة. رابعا أن لا يكون عليه أي سوابق أو حكم. وبعد قيام زوجتك أو زوجك بلم شملك 5 أعوام على وجودك في الأراضي الكندية ستتمكن من الحصول على الإقامة الدائمة والجنسية الكندية. السفر إلى كندا عن طريق برنامج إعادة التوطين والإيميل. إذا كنت أحد الأشخاص المدرجين تحت بند الحماية المؤقتة بغض النظر عن جنسيتك وكنت تعيش في تركيا أو مصر أو الأردن أو لبنان أو العراق يوجد بها الكثير من اللاجئين، يمكنك مراجعة مكاتب المفوضية للأمم المتحدة للهجرة الدولية، ويمكنك أيضا مراسلة السفارة الكندية عن طريق الإيميل، وبعدها سيتم التواصل بك عن طريق مفوضية الأمم المتحدة للاجئين. هذا كل شيء في الفيديو، أتمنى أن تكونوا قد استفدتم. سلام عليكم.